بسم الله والسلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لبنى quotidien. اليوم ان شاء الله حبيت نجاوب على سؤال تاع واحد الاخت، قالت لي وري لي les tringles اللي موالفه تشريهم. انا هذه la tringle تعجبني، هذه la couleur bronze، هذه هي la tringle اللي نحبها. عندها bon عندها هادو les embouts هادوما، انا خيرت هاد النوع. ما حبيتش نخير هادوك اللي يجوا متقوبين parce que يدخل لي الغبار ونحصل كيفاش نمسحهم. Donc هاد les lambots عجبوني. Bon هاد les bouchons ils sont ordinaires couleur bronze. انا عادة موافقة نشري les tringles تاع 2 مترات، اللي التواقي يكونوا moyens. واش ندم كي شريت هاد les supports؟ ندمت عليهم. وعلاش؟ Parce que دوك نوري لكم، هو شابين الحق كي تشوفوا هكذايا، ما فيش بزاف، ما فيش تقابي، يعني جاي lisse هكذاك تمسحيه bien، ما فيش الغبرة. هنا برك le problème، انا pour moi ال problème راهو هنا، ولا راكو تشوفوا كاين une petite vis هنايا. لازم كل ما تحبي ديري rideau لازم تفتحيها باش هنايا في هاد الزوج تقابي يدخلوا les tringles تاوعك. On suppose زعما لو كان بلاصيناهم، هذه هي، يتبلاصاو هكذايا على الحيط، ومن بعد imaginons ما كاش اللي تسع بين le plafond و le rideau، ما تقدريش même pas تدخلي le tournevis باش تفتحي هاد ال vis اللي قلت لك عليه. Donc انا pour moi هادوما ماشي pratiques، ماشي عمليين، mais sinon le reste انا عجبني. حبيت نوريك البديل تاع هاد les supports اللي هما الركيزه. مثلا لو كان تشري كيما هذا، وين هنا يدخل هذيك la tringle، تدخل وحده هنا والاخرى تدخل هنايا، اللي هي تاع ال voilage وتاع le cache-rideau، في زوج يدخلوا، ما تسحقيش les vis، كليكيهم برك، دخليهم هنايا برك ويدخلوا. Bon هذه ما توالمش، هذه لو كان درت لك une démonstration ما توالمش. دوكا وشنو كاين؟ هذا شريتو 400 وشي. كاين واحد اخرى، واحد اخر نوع من les tringles يجي marron، عنده هاد العفسة تاع لي تكليكي كيما هادي. اني صورت la vidéo من قبل، دوك نلونسيها لك وتشوفيها. نقول لها هاد الموديل يعجبني بزاف. وعلاش؟ Parce que ولا تشوفوا هاد le support هذا، الركيزة هذا اللي نحطوا عليه عمود الستار، عندهم زوج ثقوب كما راكي تشوفي هنا، يدخلوا هادوك العمودين تاع الستار. تشوفيهم هكذا، راني نحيهم نعاود نرجعهم. ال système هذا سهل بزاف، على هذيك راهم يعجبوني خير من هادوك اعمدة الستار اللي تجي فيهم الركيزة هذيك واعره، لازم تفيسي وديفيسي، فيهم الشغل. هادو ما ساهلين كيما وريت لك. واحد الاخت سقساتني على les dalles de sol، قالت لي شكون هما اللي ملاح. Eh ben نقولها les dalles de sol هما تاع la porcelaine تاع l'importation، هما les meilleures. اني صورت لك la dalle de sol تاع داري القديمه، دوك تشوفيها. نجاوب على سؤال واحد الاخت سقساتني على الارضيه. انا وريت لها دوكا هذه الارضية تاع داري القديمه، dalle de sol en porcelaine، هي نوعية جيدة جدا، صح غالية بصح تستاهل دراهمها، يعني la dalle de sol elle vaut son prix. دوكا اللي يقدر يشري هذه اللهم بارك، دار حاجة مليحه. الله غالب اللي ما يقدرش يشري صنع جزائري. Mais بصح وشنو لازم يحذر عليها بزاف، خاصة لو كان يطيح عليها المطرقة اللي هو le marteau، دير لك ثقبه كبيرة في la dalle de sol. دوك الانسان ولا شرا صنع جزائري لازم يسايسها. واحد الاخت سقساتني على soubassement، قالت لي ولا راهو démodé. Ben نقولها واحد الوقت صح الناس بطلت ديرهم، بصح دوكا عاودوا ولاو ليه، وانا درتو وكما تشوفوه كي تغسل يولي يبرق وحده. واحد الاخت سقساتني قالت لي على الصبيغه. نقول لها انا الوقت هذايا الصبيغه راهي غالية بزاف، راني نهضر على صبيغه تاع l'importation، اليد تاعها تاني غالية بزاف، les peintres ils prennent trop cher والصبيغه غاليه. Donc انايا كيفاش نخدمو هنايا في الدار؟ نديرو la faïence في الكوزينة من التحت للفوق، نديرو un faux plafond. Donc الكوزينة نحيناها من الصبيغه، ما تدخلش في الحساب. رحنا حاشاكم les toilettes، salle de bain، la même chose، نديرو la faïence من التحت حتى الفوق. في le plafond نديرو un faux plafond PVC. Donc on a éliminé، نحينا الكوزينة. نحينا salle de bain ونحينا les toilettes. ونزيد في ال couloir ندير un soubassement. Donc واش يبقى لي صبيغه؟ يبقى لي نص تاع ال couloir plus le plafond تاع le couloir، ويبقاو لي les deux chambres plus le salon. Donc pour هادوما كامل نستعمل la peinture تاع l'importation، ولا درت في le blanc، راني نستعمل le blanc satiné، ولا استعملت في la couleur، soit نستعمل un gris très clair ولا نستعمل dans le beige، وندير كيما قلت لكم la même couleur partout، هكذايا ما يكونش ما نضيعش في la peinture. Voilà، هذه هي الطريقة تاعنا اللي نديروها في الدار. ان شاء الله راني جاوبت على بعض الاسئله، والاسئلة اللي ما زالت لي ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله. وفي الاخير نقول لكم مع السلامه، الى لقاء قادم ان شاء الله مع قناة لبنى Quotidien، وامسيه سعيده، مع السلامه.